معلش هظبط بس الشير. صوته طالع؟ دكتور واضح. طيب احنا كنا المرة اللي فاتت كنا بدأنا نتكلم على موضوع الكواجيوليشن وعرضنا ازاي بيحصل التفاعل في ثانية او ثانيتين عشان يحصل تفاعل لجزيء الشابة او الكواجيولانت مع المية. وبعدين قلنا ان هو الملوثات بتبقى سالبة. بحط انا الشابة اللي هي فيها ثلاث شحنات موجبة تتفاعل معاها وتبدأ تجمعها. وشفنا برضو ازاي بنحط بوليمر عشان يعمل بريدج بين الفلوكس الصغيرة فيقويها يكبر حجمها. عشان كده الناس بتخلط ايه الشابة مع البوليمر. طبعا شفت دي بنفسي في محطات حتى مش مية بس، في محطات الصرف كمان يعني. بس مش المحطات قلنا الكبيرة، الحاجات الصرف الصناعي هي اللي بيحط فيها كيماويات عشان التكلفة. لكن الصرف العادي لا، ما بحطش فيه كيماويات على اساس تكلفته عاليه، يعني كميات كبيره قوي قوي طالعه من الناس، فالناس ما بيعتمدوش على برضه شفنا ازاي في الخلط بكبر الانرجي في اول جزء عشان الفلوكيوليشن، وبعدين في تاني جزء بقللها شويه، في ثالث جزء بقللها شويه، عشان كل ما كبر حجم الفلوكس كل ما كان فراجل اكتر او بيتكسر بسهوله، لازم اقلل الخلط بتاع الفلوكيوليشن. فموضوع الكواجوليشن ده يعني من اكتر الحاجات اللي بتسبب مشاكل في المحطه، وكمان بتاثر على كل الاجزاء اللي جايه، حتى الفلتريشن حتى كل حاجه. فهنكمل مع بعض. احنا كنا بدانا الفيلم التاني ده، هعيد بس الجزء الاولاني منه وبعدين نكمل. Well, first let's talk about some coagulation chemistry basics. Colloids in surface water are negatively charged. So for the most part, the treatment plant, it's full of non-settlable particles, we call them colloids, that carry a negative charge. And they can't flocculate together unless that charge is neutralized because of a force called zeta potential. So what do we انا بيفكرك بس ان موضوع ان هما الملوثات بتبقى سالبه فبيتنافروا مع بعض، فوجود الشحنه السالبه دي هي دي اللي بتعمل الزيتا بوتنشال، اللي هو كل ما كبر الزيتا بوتنشال كل ما حصل تنافر بينهم. فاحنا عايزين لا اما نقلل الزيتا بوتنشال دي قوي فنقلل الشحنات السالبه باننا نحط شحنات موجبه نعادلها يعني، او نوصلها صفر. وفي الغالب الناس ما بتحبش توصلها صفر عشان ايه؟ ما يحطوش اوفر دوز من الشابه فتسبب تلوين في الميه او في الشبكه، تعمل مشاكل ان هي تعمل ترويض جوه الشبكه نفسها. فبيحاولوا يخلوها دايما ايه يعني نيجاتيف بس قليله قوي بحيث يحصل تجاذب عادي. do? Well, we add positive ions to the water, and again, the most common coagulant used is aluminum sulfate, although there are several others. There's ferric chloride, there's ferrous sulfate, there are some other polyelectrolytes that can be used. But هنا بس بيعدد لك الحاجات بتاعت اللي هي بيقول لك الاشهرها هو القلم، وبعدين في كده الفرك وفي الحديد يعني والفرس، وبعدين البوليمر. for our discussion here, we're going to talk about using alum to add these positive ions. بالمناسبة الحاجات دي كلها بتتباع في السوق وموجودة عادي، حتى موجودة عندنا عينات في مكتبي في الجامعة. يعني البوليمر ده بيضة كده
الشابه طبعا انتوا عارفينها. البوليمر حبوب بيضه كده، بس بتاخد وقت بس عشان تدوب في الميه، ما بتدوبش بسهوله، فبتحتاج احواض تحضير زي اللي شفناها برضو في فيديو من دول. الحوض بتاع التحضير اللي هو بيقعد يقلب مده كده على ما يعمل السائل اللازج بتاعها. That neutralize the negative ions. Once neutralized, the colloids begin to agglomerate and the flock size increases. And then most treatment plants will add some polymer to aid in the flock formation or to keep the flock together. Now, aluminum sulfate coagulation and ferric sulfate coagulation don't work well when the alkalinity is less than 40 milligrams per liter. يعني دي المعلومة هنا اللي في الصفحة دي اللي فيها أرقام، بيقول لك إن لازم لما تقيس اختبار الألكالينيتي بتاع المية يكون 40 مللي جرام لكل لتر فأكثر، عشان تقدر جزيئات الشابة تتفاعل أو أي حتى مروب، عايزينها تكون 40 مللي جرام فأكثر في المية. طبعا لو طلعت أقل من كده وهو مضطر يعني مش لاقي حاجة تمشي مع المروبات دي، المفروض يعمل اضافات، يضيف حاجه كيميائيه يزود الالكالينيتي بتاعته، بس ده ما بيحصلش، يعني هي بتطلع اكتر. The reason this is that the aluminum sulfate and the ferric sulfate combine with the minerals that make up the alkalinity in the water and they form a flock. So aluminum or alum will form aluminum hydroxide, which looks like يعني بيقول لك الالومنيوم هيدروكسيد ده مش هيتكون اصلا ولا الفلوكس هتتكون الا لو كانت الالكالينيتي اكبر من او تساوي 40 مللي جرام، عشان هو ده اللي بيكون الجزيء اصلا. الالكالينيتي هي اللي بتديله الاو اتش. kind of like a snowflake in the water, and that aluminum hydroxide flock will then act to neutralize the colloids or attract the colloids to it and form even larger flock. So aluminum sulfate and ferric sulfate require alkalinity in the water in order for them to be effective. Well, once the flock has formed to a size large enough to settle out, it is settled in the sedimentation basin or filtered out in the filtration process. Most treatment plants use trivalent coagulants because trivalent coagulants are 50 to 60 times more effective than bivalent coagulants. Now, what we mean by trivalent coagulants is that those are coagulants that have 3 positive charges associated with them. A bivalent coagulant only has 2 positive charges, and a monovalent coagulant only has 1 positive charge. And trivalent coagulants are 1,000 times more effective than monovalent coagulant. هو بس بيقول لك هنا ان في 3 انواع من الكواجولانت، الكلام ده قلته مره فاتت بس عشان هو جديد عليكم فانا بكرره يعني. اللي هو في 3 انواع من الكواجولانت، اللي هو اللي فيه 3 شحنات موجبه، اللي هو الترايفالنت، وده تاثيره 50 ل 60 مره اكتر من المروب اللي عنده شحنتين بس، وده اسمه بايفالنت. في مروب تاني عنده شحنه واحده موجبه، وده اسمه مونوفالنت، واللي هو فيه 3 قده 1000 مره في التاثير. طبعا هو بيتكلم في شحنات قده كده في الشغل، بقى معنى قصده الشحنات والتاثير يعني. Aluminum is a trivalent coagulant, and so is iron. So you have your aluminum salts or your aluminum sulfate as a coagulant. You also have several iron salt coagulants, ferric chloride, ferrous sulfate, and ferric sulfate. So aluminum and iron are trivalent. يبقى الاثنين المشهورين عندي اللي هو مركبات الحديد ومركبات الالومنيوم ترايفالنت، عشان كده هم مشهورين. An example of a bivalent coagulant would be calcium hydroxide, and a monovalent coagulant would be sodium silicate. بالمناسبة في ناس بتستخدم مروبات طبيعية، يعني في أبحاث كتيرة اتعملت على استخدام مروبات من الطبيعة، يعني مثلا يجيب لك زي اللي هو البذر بتاع المشمش،
اللي هي المخلفات الزراعيه. في ناس استخدمت المورينجا، نبات المورينجا. يعني في ناس استخدمت حاجات طبيعيه، بس لازم يرجعوها الاول يشوفوا هي فيها كام، هي من انهي نوع، ترايفيلنت ولا بايفيلنت. يعني كل حتى الحاجات الطبيعيه يعني فيها ذرات كيميائيه، فالمفروض يشوفها بس اي نوع. لكن طبعا مركبها مش كيميائي زي اللي احنا بنقوله مثلا كبريتات الومنيوم، لا ده مركبها عضوي اللي هو فيه ذرات كربون، يعني وضعها مختلف، بس بتشتغل برضه كواجيولانت. Well, now let's look at this chart that shows us the different coagulants that are commonly used. First is aluminum sulfate. طبعا هنا حاطط لك فاكر انا في السلايدات بتاعتي كنت جبت لك انواع المروبات، كنت جايب الاشهر فيهم اللي هو الحديد والالومنيوم. بص كده على اول 2 الومنيوم، انا كنت جايب اول واحد بس لانه الاشهر، الثاني الومنيوم ايه، كلورو ايه، هيدريت، يعني داخل فيه كلورايد. الثلاثه الفيريك اهم، دول اللي كنا جايبينهم. لكن دلوقتي في ضاف عليهم هنا يعني دي انواع المروبات، الالومنيوم بوليمرز، والكاتيونيك بوليمر ده بوليمر بس. زي ما قلت البوليمر له 3 انواع، هنشوفه برضو في فيديو ان هو بيدي شحنات موجبه سالبه، موجبه وسالبه متعادله. في صوديوم الومينيت وفي الايه صوديوم سيليكيت. يعني دي كل انواع الايه المروبات المشهوره، لان في اكتر من كده كمان. Aluminum sulfate is the most commonly used coagulant, and it's often used in conjunction with a cationic polymer. Okay, cationic polymer is a polymer that gives off positive ions once it's dissolved in water. يعني بيقول لك ممكن يتحط معاها بوليمر، والبوليمر دي ايه بتبقى كاتايونيك اللي هي بتدي شحنات، يعني بتزود الشحنات الموجبه بتاع الالومنيوم. Next is aluminum chlorohydrate. It's again aluminum based, and it produces less sludge and is less corrosive than aluminum sulfate. احنا قلنا على موضوع الكروجن ده اللي هو الصدى، انها ممكن تسبب صدى في الشبكه، بتسبب الصدى ده عشان البي اتش بتاعتها منخفضه. فالالومنيوم اللي داخل معاه كلورايد ده شويه بيدي ايه، يعني البي اتش اعلى شويه، فبيخلي الصدى اقل. ليس سلادج دي معناها، عارف السلادج اللي هو بينزل في القاع. انا عندي 2 مصدرين للسلادج، الووتر سلادج، مش الويست ووتر سلادج زي ما بناخد، لا ده ووتر سلادج. جاي منين بقى؟ تلاقيه بيترسب في قاع حوض الترسيب، ادي اول مصدر. تاني مصدر على سطح الرمل في الفلاتر. يعني عندي كده ايه نوعين من السلادج. طب السلادج دي انا بيبقى داخل لي ميه عكره، وبحاول اوقع العكاره اللي فيها او الملوثات واحولها لسلادج. فالحقيقه اضافه الالومنيوم ده، الالومنيوم سلفيت ده، هو عشان يعمل كده هو بيزود كميات السلادج. انا بحط كميات من المروب وبتخرج لي. فالالومنيوم اللي داخل معاه كلورايد بحتاج كميات اقل من الكواجولانت، فبالتالي السلادج بيجي لي كمياته اقل. يبقى مش الملوثات اللي بتقل، لا ده كميه المروب اللي بحتاجها هي اللي اقل. يبقى هو اقل في انه يسبب كروسيفيتي او الصدى، واقل في الكميه اللي بستخدمها منه، فبيديني ايه لسه سلادج. Ferric chloride is the first of our iron salt coagulants, and it's effective over a wider pH range than alum. So there are some applications where ferric chloride might be used rather than alum. However, it is very corrosive and it tends to stain the water treatment plant a rust color. طيب هو هنا بيتكلم على الحديد وايه فضله عن الالومنيوم سلفيت. طبعا الحديد برضو من الحاجات اللي مشهوره. هو بيقول انه هو احسن في الوايدر بي اتش. يعني الالومنيوم سلفيت عشان يشتغل لازم البي اتش اللي داخله يكون في رينج معين، رينج ضيق، من 5.5 مثلا ايه ل7. واحنا في فيديو مبين فيه الكلام ده. فالرينج بتاعها مثلا 1.5 بس. لا هو ممكن يشتغل في رينج اكبر من كده، مثلا من 4 ل7.
فلو البي اتش لو الميه اللي داخله البي اتش بتاعتها منخفضه شويه، هو ممكن يشتغل عادي. فدي اول حاجه. بينما الالومنيوم سلفيت ساعتها مش هيشتغل. فده اللي بيقول لك الوايدر بي اتش رينج زان الم. بس في عيوب طبعا، ان هو اول حاجه انه بيسبب صدى، وبيسبب صدى عالي قوي بقى، مش زي الالومنيوم كلورايد. لا، الحديد المتاكسد لو جه على المنشآت الحديديه بيصديها جدا. وانا قلت لكم على تجربه كنت مريت بيها. كنت رحت في محطه في مصر ولقيت الدنيا كلها فيها صدى جامد جدا، لدرجه السلالم اللي طالعه وكده كانت تكاد تنهار بسبب الميه المتاكسده اللي بتيجي عليها. هو كمان بيقول انها بتسبب ستين بقع على المنشآت. وغير كده اصلا الحديد لو زاد بيعمل لون احمر في الميه، يعني بيلوثها بدل ما فهي مشكله اللون ده. هو الناس بتفتكرها ماضي، بتفتكرها ميه مطينه يعني. Ferric sulfate is similar to aluminum sulfate in that it requires alkalinity in order for it to be effective, or at least alkalinity above 40 milligrams per liter. And ferric sulfate is often used as part of the lime softening process. So something you want to remember for your test is that ferric sulfate is often used with lime softening. يعني بيقول لك ان هو بيحتاج الكالينيتي عاليه برضو زي الالومنيوم سلفيت. وهو اكتر شائع يعني لما تيجي ميه عندك فيها عسر الماء اللي هو بيتكون نتيجه وجود الكالسيوم، اللي هو عسر الماء اللي انتوا عارفينه ان الميه ما ترضاش ترغي، يعني اتكلمنا عليه مره قبل كده. فلما تحب تزيل العسر ده، لو استخدمت الجير في الموضوع ده اهو، فبتحط معاه ايه؟ فيريك سلفيت. ده بيساعد، يعني هو اشهر في استخدامه لما تيجي تعمل سوفتنينج للميه، تزيل العسر بتاعها. Ferrous sulfate is less pH dependent than alum, similar to ferric chloride. Then there are some aluminum polymers. شفت هنا بيقول لك هو شبه الفيريك كلورايد الاولاني، ان هو باعتماده على البي اتش بيتفاعل حتى في البي اتش الايه اللي مش مظبوطه، اللي هي مش في الرينج يعني. فلو لقيت البي اتش في الميه مش كويسه، فهتروح تشيل الالومنيوم سلفيت، تروح تستخدم مركبات الحديد. ودي شائعه، ماشي، مركبات الحديد دي شائعه ما فيهاش مشكله، لانها ايه؟ تراي فالنت زي ما احنا قلنا، ومشهوره كمان. بس مشكله في حكايه اللون دي، لازم تحط كميات يا دوبك تستهلك. One particular aluminum polymer is called polyaluminum chloride, or PAC, and another is polyaluminum sulfate. Next on our list. طبعا البوليمر هو اتكلم عليه كان في الفيديو اللي فات، لما قال انها بتعمل بريدج وبتعمل سترينثن، بتقوي الفلوكس، ما تفكش من بعضها، وبتعمل بريدج بين الفلوكس وبعضها. Are cationic polymers, and these are large molecule synthetic polyelectrolytes. So these are man-made products, is where aluminum sulfate and the ferric salts are naturally occurring. يعني بيقول لك ان في حاجات من البوليمر دي بتتركب، الانسان هو اللي بيصنعها، مش بتبقى طبيعيه يعني، بس تاثيرها قوي جدا. Next is sodium aluminate, which is often used along with alum because it improves the alum coagulation process. And then finally, we have sodium silicate. وبيقول لك يعني في الصوديوم الومنيت دي لو استخدمتها مع الألم سلفيت بتحسن خواص الصوديوم. Which is used to make the coagulant aid activated silica. بيقول لك الصوديوم سيليكيت ده يعتبر مكون، مش يشتغل لوحده، لا هو اكتر بينضاف مع الحاجات التانية، مكون عشان الاكتيفيتد سيليكا دي تساعد جدا على انه ايه؟ يحصل ترويب. فاحنا بنستخدمه كاديتيف مع الحاجات التانية، مع الالومنيوم سلفيت. Process. And then finally, we have sodium silicate, which is used to make the coagulant aid activated silica. So sodium silicate is used by water treatment plant operators to make activated silica
which is added in addition to a primary coagulant to enhance the coagulation process. الحاجات اللي قلناها دلوقتي دي الادوات بتاعتك بقى اللي حتى دايما يقول هو ايه بلانت اوبريتور، يعني مشغلين المحطات دي الادوات اللي معاهم، يضيف مره من ده يضيف مره من ده، بيجرب في الجار تيست يشوف ايه احسن نتيجه، خاصه لو محطه صغيره زي محطات اللي هي بتشتغل برايفت يعني. Well, this chart shows the different combinations of chemicals that can be used with coagulants to make. اللي فاتت دي كانت الحاجات المروبات، دي بقى مروبات مع الاضافات او كومباينيشن بين حاجات منهم. بيقول لك اذا ناوي تستخدمها دي اشهر نسب تحطها. النسب دي تعتبر مرجع يا جماعه، اكيد انا مش حاجه اقول لك ايه لما تحط ده مثلا ايه تكون حافظ النسب، لا ما بتحفظش طبعا نسب، هو يعتبر مرجعيه ليك انك لو حبيت تحط ده مع ده هتلاقي ايه النسبه دي اللي بتتحط. طبعا لو اوبن بوك سهل انك تجيب الرقم يعني، بس ايه لكن هي مش هتحفظها. The coagulation process more effective. You see that aluminum sulfate combined with caustic soda at a ratio of 3:1 is a common coagulant combination. Also aluminum sulfate with hydrated lime at a ratio of 3:1. يعني بيقول لك الشاب اهو مع الجير طبعا مروب قوي، وعشان كده المحاضره دي هو اصلا بيتكلم عن الميه زي ما احنا بنتكلم، لكن حتى تصلح للصرف كويس جدا. الحاجات دي عادي جدا انك تستخدمها في الصرف، خاصه ان الجير مشهور. Aluminum sulfate and sodium aluminate at a ratio of 4 parts aluminum sulfate to 3 parts sodium aluminate, and aluminum sulfate with sodium carbonate, and those ratios range from 1:1 up to 2:1. Ferric sulfate and hydrated lime at a 5:2 ratio, ferrous sulfate and hydrated lime at a 4:1 ratio, ferrous sulfate with chlorine at an 8:1 ratio, and then there's sodium aluminate and ferric chloride at a 1:1 ratio. طيب انا هفك الشير بقى بتاع ده ونشوف حاجه تانية. معلش هو في مشكله بس في الفيديو. Well, we also add other chemicals to aid the coagulation. واضح الصوت هنا بتاع الفيديو؟ واضح دكتور. Coagulation process, and we call those coagulant aids. وهنا في الفيديو ده هيكلمك بس عن الإضافات اللي أنا بحطها
ايه كمان الحاجات المشهورة ان انا اضيفها مع مع الشابة عشان تعمل لي coagulation. فبيتكلم هنا عن 3 اضافات. And they're basically chemicals added in conjunction with a primary coagulant to improve coagulation, to strengthen the flock, to overcome cool water temperatures, also to reduce the amount of primary coagulant required, or the coagulant dose. Coagulant aids will also reduce the production of sludge. And the بص بقى، هو بيقول لك ايه فايدة ان انا احط اضافات، اللي هي ال3 اضافات اللي هحكيهم دول. هيقول اشهر 3 اضافات، لكن الاضافات بوجه عام ايه فايدتها. قال كام سبب؟ قال 5 اسباب. اول حاجه تحسين الكواجوليشن، امبروف كواجوليشن. تاني حاجه سترينثن الفلوك، اللي هي تقوي الفلوك عشان حجمها يكبر وما تتكسرش. اوفركم كول ووتر تمبريتشر، لو درجه الحراره بارده. احنا قلنا التفاعل ده بيحتاج ايه؟ درجه حراره. يعني ميه تكون دافيه في حدود ال20. لو الميه اقل من 20، حتى الاكواد بتقول لك كده، اقل من 20 التفاعل بيبقى اقل. خلاص. reduce the primary coagulant dose، ممكن لما احط اضافات يقلل لك كميه الكواجولانت اللي انت بتحطها. يعني زي ما احنا شفنا كده في مركب الحديد، كان بيقول انه ايه؟ بيطلع less sludge اقل. اهو قال لك reduced sludge ايه production، وكمان يقلل كميه السلادج اللي طالع. دول ايه 5 اسباب اهم ليه بحط اضافات. common aids used are activated silica, also weighting agents, and polyelectrolytes. And we'll look. بيقول لك ان في 3 اضافات مشهورين هم الاكتيفيتد سيليكا، اللي هم زي ما شفنا في اخر الجدول اللي فات. اكتيفيتد سيليكا دي لما بتحطها بتساعد ازاي؟ في الويتنج ايجنت، هتشوف امتى بتستخدم الويتنج ده، حاجه زي التتقيل كده. في البولي الكترولايت ده طبعا اللي هي البوليمرز. يعني البوليمرز احنا شفنا في الاول بتعمل ايه. دلوقتي هيتكلم كمان على الاكتيفيتد سيليكا وعلى الويتنج ايجنت، وهتشوف ايه فايده الويتنج ايجنت ده. عشان يعني حصلت لي حاجه هنا برضو في الاردن استخدمت فيها الويتنج ايجنت. Look at each of these in a little more detail. We're going to look at activated silica. Activated silica is prepared on site by the operator by combining sodium silicate and hypochlorous acid. So sodium silicate. بيقول لك اول حاجه الاكتيفيتد سيليكيت ده انت هتجهزه في الموقع، هو مش هيجي لك طبيعي. انت هتخلط صوديوم سيليكيت مع هايبوكلوروس اسيد، وانت اللي هتكونهم. هنا بيقول لك بص تاثيره ايه. شفت الميه كانت عامله ازاي وبعدين بقت عامله ازاي لما حطيت الاكتيفيتد سيليكا. يعني شوف الصوره دي حقيقيه طبعا. شوف تاثيره قوي قد ايه. شوف عمل ايه في الملوثات اللي عايمه في الميه زي ما انت بتسحبها. فبتكونه كده الاول Na2SiO3 دي طبعا اللي هي السيليكا، زائد HOCl اللي لسه هيخرج لي مركب اهو. Is the chemical that's delivered to the plant, and the operator will mix that with hypochlorous acid to form activated silica. بيقول لك ان المركبات دي بتتورد للمحطه وانت اللي بتخلطها. And this is used for a couple of reasons. One is to strengthen the flock, and that's the main advantage. It keeps the flock from breaking apart or shearing, so that it will settle out, and any that carries over the sedimentation basin weir that gets filtered will also stay together and be easily filtered out. يعني بيقول لك هي ميزتها الكبيره ان هي تعمل سترينثن للفلوكس عشان تحفظه بعيد عن الشيرنج، ما يحصلوش تكسير. يقول لك سواء كان في قاع الحوض بتاع الترسيب او حتى لما بتوصل مشيت في المواسير ووصلت لسطح الفلاتر برضه بتفضل مقوياه. فهي بتعمل سترينثن للفلوكس لو الفلوكس عندك بتتكسر وما بتتجمعش. It also increases the rate of coagulation and reduces the required coagulant dose, as well as widening the effective pH range of that particular coagulant. طبعا دي اقل مجموعه فوائد، كلها فوائد عظيمه. يعني بتزود معدل الكواجيوليشن، يعني بتقلل لك الزمن اللازم للترويب اصلا.
اللي هو بيحصل في حوض الفلوكيوليشن تانك، وريديوس كميه الكواجولانت. بدل ما احط قلم كتير احط قلم مع اكتيفيتد سيليكا هيقلل لي جدا. كل دي اضافات مش بتستخدم لوحدها. والوايدن افكتيف بي اتش زي ما قلت، لو البي اتش فيها مشكله الشابه مش هترضى تتفاعل، فهضطر احط لها ايه اكتيفيتد سيليكا. البي اتش لو مش في الرينج بتاع تفاعل الشابه. As we'll see, aluminum sulfate has a limited pH range in which it works, so activated silica can increase that pH range. هو بيتكلم في نفس الحته اهو، بيقول لك البي اتش رينج اللي بتشتغل فيه القلم محدود. فانا لو عندي مشكله والبي اتش ده خارج الحدود اللي بتشتغل فيها القلم، هضيف له اكتيفيتد سيليكا هيظبطه. And if color is an issue, activated silica is effective at removing color. يعني لو الميه ملونه زي كده فيها عقاره ولون، العقاره حاجه واللون حاجه على فكره، هي بتساعد قوي على ازاله الالوان. And in addition to these other benefits, it improves cold water flocculation. Flocculation doesn't occur very well in cold water for a couple of reasons. One is chemical reactions occur more slowly, and two, the water is more dense. So by using activated silica, when the water temperatures drop, the flocculation process can be improved. برضه بيقول لك هنا ان هي لو الميه كانت درجه حرارتها منخفضه، هو بيساعد جدا على ان التفاعل يمشي، يعني بدل ما يبقى بطيء. حد له سؤال يا جماعه لحد هنا؟ حد له سؤال لحد هنا؟ يعني كله تمام؟ حد فهم حاجه من اللي انا قلته؟ دكتور تمام. طيب تمام ان شاء الله بصوا. دكتور. طب بصوا يا جماعه، المعلومات دي زي ما بقول لك كلها جايه للاوبريتورز بتوع المحطات، يعني فعلا معلومات مهمه جدا، بس بيعرفها المتخصصين مش شائعه، يعني الناس العاديه كده ما تعرفهاش. فانا وجدتها مهمه جدا. دي معلومه يعني تحل مشاكل والله. وهقول لك دلوقتي اللي حصل في المركب الثاني. رحت في مصنع هنا في الاردن وشوف اللي حصل يعني، بس ايه اسمع المركب الثاني دلوقتي. Now, when using it with alum, it is typically added after the alum, but it can be added before, but it's usually added after the alum. But you don't want to add them at the same point since they react with one another. So that would be counterproductive. So typically you will add the alum first and then the activated silica once the alum has had a chance to perform its coagulation function. If you overdose silica, it will الاول سمعت الحته دي دايما وانت بتضيف الشابه هتضيف كلور قبلها، هتضيف كلور يبقى قبلها هتضيف اللي هي الحاجات المساعده زي الاكتيفيتد سيليكا. قال لك قبلها او بعدها يمشي الحال، بس هو بيضيفها بعدها يعني تديها فرصه للتفاعل. احنا قلنا ثانيتين. الاكواد عشان تريح نفسها يعني بتقول لك اديهم دقيقه بينهم، دقيقه، يعني خلي في دقيقه الاول تحط القلم الشابه مع الميه لوحدها، وبعد كده تحط لها الاضافه بتاعت الاكتيفيتد سيليكا. slow the flocculation process and cause problems with the filtration processes. So too much of a good thing can be a bad thing. يعني بيقول لك خلي بالك لما تستخدم الاكتيفيتد سيليكا لازم تكون معاييرها مظبوط مع الجار تيست، عشان لو حطيت كتير هتدي تأثيرات عكسية. We're going to look at weighting agents such as bentonite clay, and they're added to help treat waters that are low in turbidity and high in color. بس استنى بقى هنا. هو بيقول لك الويتنج ايجنت ده ازاي احط مركبات اضافيه مع الشابه زي الويتنج ايجنت ده. فبيقول لك من اشهرهم البنتونايت كلي. حد قبل كده سمع عن البنتونايت كلي ده؟ حد سمع عنه في اي مجال تاني؟
طب خدتوا بايلز مع الدكتور محمد عبد القادر؟ دكتور في له خاصية انتفاخية كبيرة. مظبوط فعلا، هو محب للميه جدا وبينتفش جامد جدا، مظبوط. انا اقصد خدتوه في ماده، خدتوه مع لما تيجوا تعملوا بايلز، خوازيق. اخدتوا ماده الفاونديشن متهيألي، يعني لو كنتوا خدتوا الخوازيق هتكونوا سمعتوا عنه. ايه القصه؟ عارف لما بتيجي تعمل تحفر في الارض حفره ضيقه فبيحصل انهيار. انت عايز تحفر خازوق بايل، بتحفر في الارض فيحصل انهيار، ان التربه ايه، خلاص انت حفرت الحفره وبتسحب، فهي بتبدا التربه تنهار تاني. عشان يسندها مش هينفع يسندها في حاجه معدنيه مثلا، فبيضخ البنتونايت في قلب الايه، في قلب حفره الخازوق ده. بيملى الحفره الاول بنتونايت عشان وهو بيحفر وطالع الحفره بتتملي البنتونايت عشان يسند الجناب، يسنده بالضغط يعني. وبعد كده لما بيجي يصب الخرسانه يرجع يصب من تحت ويشفط البنتونايت، يسحبه. فالبنتونايت ده بيتباع في السوق عادي، بتروح تسأل عليه، بيتباع بالشكارة، بيتخلط مع مية، بيعمل مستحلب كده، وبعدين ايه، بيتضاف في حجرة الخازوق. مفيش خازوق بيتعمل غير بيه، حسب طبعا طبيعة التربة انهيارية ولا ايه. لو التربة اللي انت بتحفر فيها صخرية مثلا، خلاص هو مش محتاج، هي مسنودة لوحدها. لكن لو هي طامية او كده بتنهار تاني، وانت بتحفر هي بتنهار. يعني يبقوا اسألوا عليه او شوفوه حتى البنتونايت ده، وله اسم علمي تاني غير البنتونايت. ماشي، ممكن تلاقي له اسم تجاري هنا في الأردن غير البنتونايت. طيب بيقول لك ان انت ممكن تستعمله امتى، في حالة ايه؟ to help a treat water that are low in turbidity and high in color. دي اللي بحكي لك عليها بقى. يعني ايه low in turbidity high in color؟ حد يقول لي كده. دكتور يكون شفاف بس لونه كثير. ملون، يعني هو شفاف صح، ما فيهوش عقاره. يعني لو انت حطيت الكاسه تشوفها من الناحيه التانية. عارف ده يحصل امتى؟ افتكر كده، لو انت حاطط لون على الميه مثلا، حاطط صبغه، حاطط لون بتاع اكل، لون طعام ولا حاجه، وحط الكاسه كده وبص من الناحيه التانية، كل حاجه باينه، ولكن الميه لونها اخضر مثلا. فدي ما فيهاش تربيديتي، ما فيهاش عقاره، الضوء بينفذ بس لون الميه ملون. هل ده ممكن نقابله فعلا؟ ايوه، ده ممكن نقابله بدرجات مختلفه، بس كانت اوضح درجه زي ما قلت لكم. رحنا مصنع هنا بتاع شيبس، فلقيناه عشان بيبل اللي هو الذره والفول والحاجات اللي بيعمل منها الشيبس دي. هي الشيبس مش شيبس بطاطس، لا، شيبس مصنوعه من الفول والذره والحاجات دي. عشان المركبات دي تطرى معاه بيحط صبغه. الصبغه دي لونها اخضر، هي مصرح بيها وكل حاجه، بس هي لونها اخضر، اخضر قوي، مش اخضر عادي كده. فبيفضل ينقع فيها الفول والحاجات دي وبعدين يطلعها، فالميه طالعه مليانه اللون الاخضر ده. وبتوع البيئه بيوقفوه، بيقولوا له خلاص انت هتقفل المصنع، لا اما ايه تعالج اللون الاخضر ده، مش عايز تحط لنا ده في ميه صرف مش ميه شرب. يعني مع ان الفيديو كله عن ميه الشرب، انما زي ما قلت لكم الكلام ده كله ينطبق على الصرف. الميه دي مش مضره على فكره، يعني لو كلتها مش مضره، حتى الصرف مع انها صرف اهي، بس ما فيهاش حاجه، ده منقوع بتاع فول وبتاع ذره. فكان ايه الحل مع اللو توربيديتي؟ عمر ما هيجي في دماغك انك تحط كلي الا لو انت عارف المعلومات دي. حط قلم، لو حطيت قلم ما بيشتغلش لوحده، مش كافي، مش راضي يشتغل. تحط قلم مع بوليمر برضو ما كانش كافي، اللون مسيطر جامد قوي. يعني انا لو كان عندي وقت اكبر كنت جمعت لكم الصور وجبتها لكم بتاع الحاجات دي. يعني انا عندي بس كل حاجه متشتته، كل حاجه في مكاني. فكان لو حطيت بقى البنتونايت مع الشابه والبوليمر كمان، بس قلنا ما نضربهمش في نفس اللحظه، كل واحد تديله وقت للتفاعل، بس دقيقه واحده للتفاعل، بيدي تاثير حلو قوي. لان البنتونايت ده انتوا قلتوا من شويه انه محب للميه وبينتفش، مش كده؟ اهو بيمتز اللون، يعني بياخد اللون ده وينزل بيه، بيمتز الالوان جامد قوي. فمش كل التطبيقات زي ما انا حكيتها، لكن في ميه كتير طبيعيه لو توربيديتي هاي ان كلر.
Now, the coagulation and flocculation process actually work better on waters that are high in turbidity. So if you don't have very much turbidity in the water, you can add some artificial turbidity in the form of bentonite clay or other weighting agents. وبيقول لك كمان ان الميه اللي فيها تربيديتي قليله الفلوكس ما بتتكونش بسهوله، فبرضه اضافه الويتنج ايجنت ده زي ما تقول انت بتحط لها تربيديتي، فالفلوكس بتتكون اسهل. يعني عامه الميه اللو تربيديتي ما بتشتغلش كويس. هو هيجي لك كمان شويه العوامل اللي بتخلي الايه التفاعلات كويسه، بس الوقت عمال ينفذ هنا فايه. And it also helps to remove color. The clay particles speed the flock formation as they increase the number of collisions between flocculating particles. Now, in the flocculation process, particle collision is key. That's why we need appropriate mixing energy in the flocculation process. وبيقول لك انها بتزود التصادمات بين لان هي ايه بتنتشر في الميه بقوه جدا وفي الاخر بترسب بسهوله، فهي بتزود التصادمات بين الفلوكس وبعضها فبتخلي الفلوكس تتكون بسهوله. Powdered limestone and powdered silica are also used as weighting agents. يعني مش الويتنج ايجنت او الويتنج ايجنت مش بس البنتونايت، لا في ناس بتحط كمان اللايم ستون، الحجر الجيري. عارف بودره الحجر الجيري اللي بتستخدمها في الجساره هي برضو تنفع، بس انضف منها البنتونايت، لان البنتونايت في الاخر كليه طبيعي يا جماعه، يعني ممكن تلاقيه في مجاري الميه عادي ما هوش مضر. بودره اللايم ستون دي برضو دي حجاره عادي انك تلاقيها بروه حجاره في قلب المجاري المائيه، او الباودر سيليكا. Polyelectrolytes, also called polymer, actually more commonly called polymer by operators, are long carbon chain molecules that can produce highly charged ions when dissolved in water. And they're classified according to their charge. First, we have cationic polyelectrolytes, or cationic polymer. They produce positive charges when dissolved in water. Anionic polymers, or anionic polyelectrolytes, produce negative charged ions when dissolved in water. And then non-ionic polyelectrolytes, although they sound like they don't have any charge, actually release positive and negatively charged ions when dissolved in water. بيكلمك عن انواع البوليمر، وده طبعا تحط كميه بوليمر مش اكتر. ادي الخلاط اهو الدور، وادي الجزء اللي بتحط فيه البوليمر وترسم الجرعه وكده، يعني هو حوض حوض تجهيز البوليمر تقليبه مع الميه عشان يدوبه. اللي هو يعطيك العافية دكتور، الصوت مش واضح. دكتور صوتك مش واضح. لا انا صوتي واضح، ما اعرفش عندك انت ممكن يكون في مشكله. يا دكتور هسه صار بعيد واضح. دكتور. انا صوتي بعيد دلوقتي. لا هسه تمام، هيك بس تمام. كان قبل مش. طيب في انواع بقى زي ما بقول، في مشكله كده ظهرت ولا حاجه؟ بس ظهر لي رساله كده. في مشكله دلوقتي ولا الصوت تمام؟ هيك تمام دكتور. طيب هو لا بس بيقول تمام لك اللي انا قلته من اللي انا قلته من شويه ان في الكاتايونيك ده بيدي بوزيتيف والانايونيك بيدي نيجاتيف. النيجاتيف شغال برضو عادي، مش معنى ان هو بيدي، لان هو خلاص حطيته الشابه اللي هي اضافه البوزيتيف، هو بيعمل زي ما نقول بريدج حواليها مش اكتر. وفي النون انايونيك ده من اسمه يعني بيقول لك ان هو كانه متعادل، لا هو بيدي موجب وبيدي سالب، بيدي شحنات موجبه كل يعني هو كده كده بيدي شحنات. طيب كده خلصنا. برضو يعني في حاجة برضو المرة الجاية نشوفها، وأنا حطيت لكم الكلام ده كله متلخص في إيه في المذكرة، يعني مرفوع على الفايلز هتلاقي الكلام ده كله ملخص يعني. بس هفك الشير وأوقف الستوب ريكوردينج وهاخد الغي.